هعمل معاكم النهارده بقى كيك يومي خطير، ما بياخدش وقت خالص، بيتحضر في اقل من 10 دقايق، وبجد يعني نتيجته روعه. بعمل الكيك ده من اكتر من 20 سنه، وكل مره بعمله بيطلع احلى من المره اللي قبلها. بجد نتيجته هتعجبكم جدا وهتبقوا مبسوطين منها. اول حاجه معايا بقى 3 بيضات بدرجه حراره المطبخ، يفضل البيض الاحمر عن البيض البلدي، وعليهم 1.5 كوبايه من السكر. يا ريت يكون الحبيبات ناعمه شويه، ما تكونش خشنه قوي، علشان تتضرب معانا بكل سهوله وما نحتاجش خلاط ولا مضرب كهربائي، يعني بالمضرب اليدوي العادي. هقلبهم بقى كويس جدا، وطبعا هنزل عليهم بمعلقه كبيره من الفانيليا البودر او السائله. بعد ما قلبتهم السكر ده تماما، يكون معايا بقى كده 1 كوبايه من اللبن، عليها معلقه كبيره من الخل، وهركنها على جنب لغايه ما احضر بقيه المكونات كلها. هحضر كمان معايا 2.5 كوباية من الدقيق، وعليهم كيس كيك شيف، رشه صغيره خالص من الملح، او بدل الكيك شيف كيس بيكنج باودر، بس انا بحب الكيك شيف اكتر لانه بحس انه بيطلع الكيك المسام بتاعه ضيقه شويه. بعد كده بقى بنزل بنص كوبايه من الزيت، وعليهم بقى كوبايه اللبن. بعد ما سبتها 3 دقايق بره كده، عملت زي معانا زي لبن الرايب او الزبادي. ويفضل بقى في المرحله دي ان اللبن يكون بدرجه حراره المطبخ، او دافي نوعا ما كده، حاجه بسيطه خالص كده، بيطلع معانا النتيجه روعه. بعد ما قلبتهم بقى كويس مع بعض، بنزل بقى بالمكونات الجافه، واهم حاجه ان انا طبعا انخلها كويس جدا، وطبعا ما اقلبهاش كتير، يا دوبك بس الدقيق يختفي معايا، يبقى كده خلاص الخليط جاهز معايا. بكون بقى دهنه بقى القالب كويس بالزيت او بالسمنه، وبنزل ب3/4 الخليط، ومعايا بقى الربع هنزل عليه بقى بكيس كاكاو كورونا، ده النوع اللي انا بستخدمه. طبعا ممكن تستخدموا اي حاجه، بس الكاكاو بقى العادي دوت بجد طعمه خطير، لانه بيبقى فيه سكر وفيه لبن، بحس ان طعمه بيبقى احلى من الكاكاو الخام. بعد ما قلبته بقى، انا مش بضيف لا لبن ولا اي حاجه عليه، هو بس كيس الكاكاو على الكيك، ومش بيتقل قوي، بيبقى قوامه عادي كده. بنزله بقى كده على الخليط بقى الفاتح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وطبعا هكون مولعه الفرن على درجه حراره 180، يا ريت ما نوطيش عن كده ولا نعلي، هي 180، والرف يكون اوسط في النص كده. بيقعد بقى الخليط في الفرن من 45 ل 50 دقيقه، وطبعا على حسب الفرن بتاعكم وعلى حسب كمان القالب بتاعكم. يعني لو القالب مسطح بيقعد اقل من كده، لكن لو هو عميق بالشكل ده كده طبعا بيقعد فتره اطول. بخرجها بقى من الفرن بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بسيبها بس كده متغطيه لمده 10 دقايق، وبعد كده بقى بشيل من عليها القالب. عايزه اقول لكم ريحتها تجنن، وطعمها خطير وهشه. ولو حابينها طريه لاخر قطعه، بنحفظها في علبه محكمه كده، او نغطيها بالاسترتش، بتفضل معانا لاخر قطعه، بجد طريه وطعمها زي ما كانكم لسه عاملينها دلوقتي حالا. جربوا بقى الطريقه دي وقولوا لي ايه رايكم، وبالف هنا. ولو عجبكم الفيديو لايك وسبسكرايب، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد.